Avant d'être médecin, il faut être humain. La médecine, il ne suffit pas juste d'apprendre tes modules ou de connaître le corps humain qui dère, mais il faut savoir qui تتعامل مع les patients ديالك. وكنشكر كاع لي بروف اللي علمونا هاد الخصال هادو بزاف. شكرا لكم. Iman Zahro, étudiante en deuxième année médecine à la faculté de médecine et de pharmacie de Oujda. Tout d'abord, je tiens à féliciter les nouveaux bacheliers à la diplôme de bac ديالهم و je leur souhaite un très bon courage في les concours اللي غادي يفوتوا و bien sûr زعما ان شاء الله نتمنى انهم يتوفقوا فيهم. Salam alaikum, je me présente, Dr Bouchlarm Amin, inter première année, inter de CHU Mohamed VI Oujda. Donc, salam alaikum, معكم يا فتحي, étudiante en 5e année في la faculté de pharmacie et de médecine. بالنسبه للكونكور انا بديت الباك نتاعي في لاني 2015. في ديك الوقيته كانوا مازال لي كونكور في لا ماجوريتي نتاع لي زيكول. في فاكولتي دو ميديسين كنا كندوزو chimie, physique, maths ou SVT sur 2 heures. Donc c'était nécessaire de préparer le concours parce que la façon باش كنقراو في الباك وباش كنوجدوا الباك ماشي هي لا ميم فاصون اللي كنبريباريو وندوزو لي كونكور. كيما قال صديقه نتاعي كان عندنا لي كونكور كيدوزو سو فورم دو QCM اللي هي دي كيستيون وكيكون عندك 4 ولا كسان تاع لي شوا كو تو دوا كوشي فيهم وحده صحيحه ولا نوتاسيون كتكون عندك بلس 1 بور اون كيستيون كوريكت موان 0.1 في اون ريبونس فوس. دونك خصك تعرف كي دير تتعامل مع ديك الورقه باسكو ماشي بلا ميم فاصون اللي في الباك كتشد ان اكزرسيس وكتهبط عليه تبقى تخدم باش تلقى اون ريبونس كوريكت مي بلوتو كاين بليزيور استوس اللي كيخليوك تلقى لا ريبونس دغيا بواحد لو طون كرونو باسكو الا جيتي تشوف 4 تاع لي ماتيير في 2 اور يعني خصك تضرب حسابك باش تقسم الوقت ديالك 30 مينوت 30 مينوت 30 مينوت في كل حاجه وتحاول تجاوب لو ماكسيموم دو ريبونس كوريكت. بالنسبه للناس اللي ما عارفينش في القرايه في ميديسين كي دايره في 2015 كانت بدات لا نوفيل ريفورم. دونك بروميير و دوزيام اني كيتسموا لو بروميير سيكل كتقراو فيهم لي موديول فوندامونتو اناتومي بيولوجي بيوشيمي ايتترا. موراها في تروازيام اني كتبديو لو تروازيام كاتريام سانكيام اني هو لو دوزيام سيكل. شنو اللي سبيسيال في هاد 3 سنين هادي انه الصباح كتبقاو كديروا لي ستاج ديالكم سوا في CHU سوا في دوطخ اوبيتو في العشيه كيكونوا عندكم لي كور هنايا في لونفيتياتر. دونك بالنسبه لي هاد ال5 سنين c'était un mix ما بين بزاف نتاع الفيلينغز باسكو سي ستريسون و اون ميم طون انا في الاول ما درتش الميديسين باسكو كنت باغا الميديسين بزاف بصح ملي دخلت لهاد اون فوا وصلت لما دوزيام اني ما كنقدرش نتخيل راسي دايره شي حاجه اخرى من غيرها باسكو سي ان دومين فريمون باسيونون سي ستريسون وكيجي واحد اللحظات فين كتبقى كتقول يا ربي اش داني لهذا الشيء كامل سورتو في بيريود دي زيكزامان ملي كيكون عندك بزاف نتاع لي موديول كو تو دوا بريباري وعندك ان طون محدود باش انك دوز داك الامتحانات تو بصح موراها اون فوا كدوز ديك لا بيريود ملي كتكون في لي ستاج ديالك ملي كتكون حدا ان باسيون وكتعلم بزاف ديال الحوايج جداد ملي كتكون حدا دي بروف كي تانسبير بور فير دو طون ميو و بور فريمون اتر ان ميدسان اكسيلون كيف ما هما راهم في ديك اللحظات tu ne regrettes jamais ton choix. دونك جو بروفيت من هذا المومون هذا باش اني نشكر كاع لي بروف اللي قرانا من بروميير اني حتى لسانكيام اني كاع لي بروف اللي شفنا في ستاج كاع لي ريزيدون اللي ايزون بري دو لور طون باش انهم يعلمونا كاع الحوايج اللي ممكنه في الدومين ميديكال. وكنبغي نقول واحد الجمله اللي كان قالها لنا بروف سراج في ما تروازيام اني سيتي مون دوزيام باساج واللي مازال عاقله عليها حتى لدابا. قالنا avant d'être médecin il faut être humain. La médecine il suffit pas juste d'apprendre tes modules ou de connaître le corps humain qui dère mais il faut savoir كي دير تتعامل مع لي باسيون ديالك. وكنشكر كاع لي بروف اللي علمونا هاد الخصال هادو بزاف. شكرا لكم. بالنسبه للناس ديال الباك نو ستريسي با خدموا مزيان وان شاء الله غادي ربي يسهل لكم في كل شيء. و افون دو بروندر اون ديسيزيون غادي نهضر بالنسبه لا فاكولتي دو ميديسين ما ديرش ميديسين حيت tu penses que عندها البريستيج et tout mais دير شي حاجه اللي نتايا باغيها. دير شي حاجه اللي نتايا ملي كتسد عينيك و tu te projettes في les 10 ans prochains tu te vois en tant que راك داير داك لو دومين هذاك. Alors après ma خديت البكالوريا ديالي c'était 2014. Alors j'ai trouvé que parmi les domaines les plus intéressants في المغرب c'était la médecine. C'est pour cela que j'ai choisi la médecine malgré que j'avais d'autres choix mais bon en fin de compte j'ai choisi de faire la médecine parce que c'était un domaine comme j'avais dit que c'est très intéressant surtout au Maroc. Bon, pour le concours d'accès, c'était à notre époque 40 QCM sur 4 preuves
bref de mathématiques, physique, chimie et sciences vie à terre. Bon, comme d'habitude, le concours était équivalent entre les différentes filières, les sciences physiques ou SVT ou filière mathématiques. C'était soi-disant, pour moi-même, j'étais en sciences mathématiques A, alors j'étais un peu à l'aise en mathématiques par rapport en sciences vie à terre. Mais bon, en totalité, c'était équivalent et c'était à la portée. سينو نهار الكونكور بيان سور بنادم كيكون ستريسي كيكون لو نومبر كبير ديال لي زيتيديون اللي غادي يفوتوا كتقول واش غادي تهز واش ما غاديش تهز واش انا غادي نقد ندخل مع هاد الناس كاملين كلشي يقد تو تي بوسيبل داكشي على حساب الخدمه ديالو وعلى حساب لا كونفيونس ان سوا لحقاش بيان سور بنادم الا كان خادم وكان عنده ما كانش عنده لا كونفيونس ان سوا راه يقد ما يجيب حتى شي حاجه دونك تقد تكون خادم متاكد من دوك لي زانفو اللي عندك صافي توكل على ربي وصافي وزعما ربي يجيب التيسير ان شاء الله. سينو المهم هي غير لا بيريود تاع بريباراسيون بور الكونكور كتكون واحد لا بيريود شويه قاصحه دونك بلان ما يفكر في ديك زعما في ديك لا جوا نتاع انه غادي ينجح في داك الكونكور هذا وكلشي غادي يفوت دونك اون فوا كتفوت داك ليطاب صافي كلشي كيكون مزيان.